بسم الله الرحمن الرحيم. لسه ما تشوف شيء برا انت؟ اوكي.
apa gini? Hah? Kita apa? Hah? Sudah. هذا لازم ياخذ جولة في النهار واحد. هذا باقي واحد. وايد. ها؟ أوروبية سيارة اه من هناك اللي جايين كلهم هذول. هذه منصة باين هني.
ناخذ ورا كذا، لا بس تصوير غير في الليل. يلا ايوه ودي طعمك فوق بس. شوف سرعة وانا قاعد هني. داري وقفت ترى كامل.
واو. واتر بليز. لا. ثانك يو. ايس كريم. وانت يا حمودي شو رايكم؟ ارفع صوتك. ايس كريم. انت وين جالس؟ سفينة. ارفع صوتك. سفينة. نعم. وين؟
찍어?
ايش هذا؟ منصة حفلات؟ يلا اربط.
البنايه، ابدا البنايه واوريك الحين. اي مطعم مش من ضمنه، مش من ضمن. هنا شوف.
خذ الصورة هنا. ايش المنظر هذا؟ صرنا بهم بس الرجال شنو صح؟ مش مغني؟ لا والله هذا عيد مضبوطني
شو هذا هني؟ ها؟ شو هني؟ مساج صالون ما شاء الله. Steam and sauna. But actually, steam sauna and also we can be open right, but now for the corona, we have only sauna. Also, we have limit the people. For example, if you fly to you, you have to call. We don't know on that time is how many people we have to limit for you. It's safe for you and safe for us. Di masa lalu tidak ada saya. Untuk ya ya. Jadi manusia tidak ada. Jadi manusia ada. Malah malah. الله غرف مساج. Hi, mom, open line. Clear. Very small, very small. Okay, thank you. Hi. Bye. إن شاء الله. تنزلون؟ خلاص قفلوا. هذا مكتب.
يدخل؟ الو. يلا. طبعا مليانة. خمسطاش.
ركز عشان الشمس عشان هو يمشي احنا نمشي. التين نتناول تامينة 10 دقائق. 10 When you have to wait here? No, in Carrefour. Last line. هذا شغل. هذا يعني ألعبها. نزلني كله بالفلوس. اوكي Good morning. Muhammad, please your mask. Thank you very much. Bye. Oh, let's go. Good morning. مش طبعا وين قائدنا؟ شنط طلعناهم امس. أمس يعني أنتم رايحين تغادروا مباشرة. هنا. مع السلامة. الله يحفظك تسلم. قلت انا خلي اتاكد يعني.
Okay, finish. Go. Bye. مع السلامة. مع السلامة.